السلام عليكم يا احلى واغلى متتبعات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيات؟ نتمنىكم اختي تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافية ان شاء الله. كدايرين البنات مع الصهد وكدايرين مع هاد الاجواء؟ مشيتوا للبحر ولا باقين؟ ايوا اختي اليوم فيديو جديد ونهار جديد كيف ما عودتكم، فيديو اللي كله طاقه، كله حماس، كله شهوات رائعه. وما غنساوش اختي راسنا بواحد ال gommage اللي خطير البنات، غتجربيه وغيعود هو المعتمد عندك. هاد ال gommage كيدار للايدين والرجلين، وكذلك واحد الماسك اللي واعر كيخلي لنا واحد la brillance عفوا في الوجه، واحد الاشراقه. المهم اختي هاد الفيديو متخلط فيه جميع داكشي اللي كتبغي يا الحبيبة ديالي. اول شيء البنات بديتو معكم من الغداء كيف ما شفتوا اختي، درت الطابليه ديالي باش نشمر على دراعي ونشقي اختي. هنا بديت بالغداء، اليوم بغاو الكرعين. ايوا اختي جيت هنا كنصايب لهم في الكرعين. درت البصله مقطعه، مطيشه مقطعه. هنا غندوز للتوابل، درت البزار، التحميره، سكينجبير، شوية ديال السودانية، ودرت الملحة والقزبر يابس البنات صافي. وغادا نزيد واحد القبيطه هكا ديال القزبر والمعدنوس والثومه، غنقطعها غير هكا غير على جوج ونخليها حيت كتذوب صافي بنات. غادا نزيد اختي هنايا الزيت البلدية كيف ما شفتوا، غادا نقلي هادشي هكا مزيان، خلطته غنقليه. من بعد ما يتقلى غادا نرويه اختي ونخليه يطيب على خاطر خاطره. هنا عندي العجينة، كنت عاجنه الخبز، هذا راه غير بالدقيق الكامل البنات صافي. غادا نقرصو حتى هو ونحيدو عليا، عاد ندوزو نكملو الروتين ديالنا. وهنا اختي بغيت نشكر البنات الجدادات اللي دخلوا عندي اختي. دائما كل فيديو كنشكركم وكنرحب بكم، مرحبا بكم والف مرحبا، نورتوني اختي ونورتوا القناة، وبالاخص البنات اللي كيكتبوا لي هكا كومونتيرات، والله حتى كتفرحوني، شكرا لكم كاملين. ومرحبا بختي حتى البنات اللي عندي في القناة، المتتبعات الوفيات اللي تبارك الله غير كيشوفوا الفيديو ديالي كيدخلوا عندي كيكتبوا لي كومونتيرات اللي غزالين، الله يخطيكم عليا. ها اللي كتقول لك اختي بقي ما تغبريش علينا راه اليوتيوب منور بيك، الله يخطيكم. شكرا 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 لكم وحده وحده، كاع البنات اللي كيكتبوا لي الله يخطيكم عليا. وكذلك اللي ما تيكتبوش ماشي مشكل، غير ما تنساونيش اختي من واحد like ضروري البنات، داك like يخلي la vidéo يتشاف الناس اخرين ويشوفوه ويتفرجوا فيه باش اختي كلشي يستافد. ونتمنىكم هكا تكونوا تخرجوا من الفيديوهات ديالي بشي افاده اختي واستفادة، راه كندير مجهود كبير البنات باش نرضيكم كاملين. وهنا يا اختي دزت كنغسل في المعينات ديال الفطور، عرفت شوية البنات شوفوا هذا كيفاش تهرس لي هذا الكاس في يدي، كان غايدير ليا واحد الكارثة في يدي حق الله العظيم الا بقيت كنترعد. عرفتي كيفاش تتهرس ليا الكاس في يدي، راه ما نعاودش لكم مع الدورة هكا بغا ندور الحلفه وهو يتهرس ليا في يدي، عرفتي حفظني الله الحمد لله البنات صافي. هنا اختي غنكمل هكا المعينات، غادا نغسل لهم ديال الفطور وندوز اختي نكمل معاكم الروتين. نشارك معكم البنات واحد الحيلة بحال هاد البرارد هادو اللي كيكون هذاك الغطاء ديالهم كيكون مهزوز للفوق، غنشاركو معكم بالنسبة للبنات اللي ما عارفينهاش، انا غنشاركها معكم باش تشوفوا كيفاش ديروا الغطايه او الغطاء ديال البراد باش يروم على البلاصة ديالو هكا. ها نتوما البنات انا نوريه لكم، شوفوا راه ما كترومش ديك الغطايه، ما كترومش على البراد. شوفوا شدوا معلقه وبقاو ديروا هكا حتى تقاد لكم. شوفوا ها نتوما البنات ها هي تقادات، شتو رجعات البلاصة. والله العظيم كنتفرج هكا في شي بنات في الفيديوهات ديالهم عندهم هذيك الغطايه هكا طالعه وما عارفينش هاد الحيلة هذه باش يصيبوها. المهم ها نعطيتها لكم هنايا كفكرة صافي. اختي هنا غنكمل المعينات ديالي، غادي نسالي هكا كلشي. سبحان الله تبارك الله يا اختي، الخير غير مع هاد الماعن ومع التصبين هما اللي كيكونوا موجودين اختي، بالاخص ملي كتكون الجماعة راه ما نعاودش لكم صافي. بنات هنا غادي نكمل اختي هكا المعينات ديالي ونرجع معاكم. من بعد ما جمعت الكوزينة ساليتها، دزت اختي هنا ال séjour. شوفوا هنايا البنات واش هذه مرقه ولا شي حاجه، المهم طايحة هنا راه صفرا، درت لها Aspirox. اختي Aspirox راه كينفع بالاخص مع هاد الكنابيات هادو اللي anti-tache. شوفوا كندير زليفه وكندير فيها السربيته وكندوز، راه بحال كتكوني كتكذبي، غير عاودي بشيفون يكون ناشف فازك بالماء، يكون ناشف باش ما يبقاوش هذوك الطبايع. هنا عاود حتى هو لقيت واحد الطبيعة حتى هي دوزت عليها. المهم اختي ضروري روتين اختي راه هو هذا، خصك هكا تراقبي كل شيء وتنقي كل شيء وكل حاجة هكا تكون في بلاصتها. اختي انا كيعجبني هادشي، كيعجبني النظافة والنقا والتاويل بابسط الاشياء البنات. دائما كنقولها لكم، شي حاجة بسيطة تكون لك دارك كتشعل وتكون غزاله ومتيوله ومقاده. ايوا يا اختي هنا دزت غادا ندوز، راه كاينه aspirateur البنات، ولكن انا كتعجبني الشطابه، كنبغي نشطب. الشطابه كتجيني كتهز هذاك الشيء من الداخل. نتمنىكم تكونوا فهمتوني. صافي هنايا هاد المبخره كاينه في هاد القنت هذا، غادي نحولها من هاد القنت. المهم غنجبد داكشي ديالها، غادي نغسلو هكا، ماشي نغسلو عفوا، ويلي البنات، نمسحو وندوز عليه ونقادو ونرجع هكا كل حاجة لبلاصتها. ايوا وها نتوما معايا يا اختي. ويا اختي هنا غنشارك معكم البنات البخور. صراحة هنا البخور كاين متنوع وكاينين، شوفوا البنات هاد اللبان المسقي راه كيحمق، مسقي البنات بالعنبر واعر واعر واعر. هذا العود، المهم كل حاجة هكا غادا نمسحها وغادا نرجعها لبلاصتها. وها نتوما معايا حبوباتي. هنا من بعد ما هكا رجعت كل حاجة لبلاصتها. صراحة هاد المبيخرات فنينه البنات، كاينه البلاصة فين تحطي البخور ولا ديري حتى المبيخرات، وهنايا البلاصة ديال الروايح، يعني كل شيء كيكون قريب منك. صافي هنايا غنستف هادشي كامل، الروايح اللي كنستعملو اليومية وهذا نقادو هنا، كلشي تقاد، كلشي رجع هكا لبلاصتو. ايوا غندوز اختي لهنايا لهاد ال coin هذا، غادا نمسحو حتى هو من الغبرة. راكم عارفين مع شطبت aspirateur البنات ما كتخليش الغبرة طير، ولكن الشطابه راه كطير الغبرة، ضروري خصك تمسحي. غادا نمسح هنايا كلشي، الدار راها كلها نقية كلها كتشعل. الخبز اختي صيفطناه للفران، كيعجبنا كاين الفران غير حدا الدار وكيطيب بالعود زوين، كيجي الخبز رائع اختي. وراكم عارفين مع الصهد ما كاين فين تشعلي هكا الفران في الدار كتسخن. ايوا صافي هنا كل حاجة هكا رجعتها لبلاصتها. غندوز هنا لهاد المراية حتى هي كاينه في ال couloir، حتى هي غادا نمسحها هكا مزيان، ندوز عليها باش ما يبقاوش في هذوك الطبيعات وهذا. ايوا ندوز اختي دابا راه شعلت الفاخر باش نبخرو يا اختي، ضروري من البخور. انا كيعجبني البخور والتعطير البنات، هادو ما يحيدهمش ليا الطبيب والله العظيم. ما نعرفش واش كاينين بنات بحالي ولا لا. المهم انا يوميا كنشعل البخور، يوميا ما كنفلتش البخور، يوميا كنديرو. هنا غادا نخلي البخور تبخر ليا الدار كلها. ها نتوما شوفوا المبخره كيفاش كتجي رائعة. وغندوز غنعطر اختي الفراش، ضروري المخدات، هاد الورد باش يبقى شاد ليا المعطر مده هكا طويلة. ايوا صراحة يا البنات النقا راه زوين كما كنقول لكم دائما. هنايا اختي درت هاد الطابلو هذا كديكور وصافي هنا في التلفازه. ايوا هذا هو الشكل النهائي من بعد ما كل حاجة رديتها هكا لبلاصتها. صافي بنات هنا غادي نشارك معكم اختي الخبز كيفاش جا. الخبز كيجي واعر كما قلت لكم، كيجي رائع في الفران ديال الزنقة. كيجي محمر وكيجي لذيذ. هنايا غادا نزيد الكرعين، غنزيد عليهم الزبيب وغادا نرجعهم يطيبوا. ايوا هنا اختي غادا ندوز باش نقدم اختي الطبق ديالي. عرفتي كيجيو واحد الكرعين رائعين، كيجيو فنين ولذاذ. مازال انا راه شربات ليا شوية الكوكوط، ما بغيتش نزيد الماء، نتوما خليو فيها شوية ديال المرقه. انا صافي اكتفيت بهذاك الشيء اللي كان، المريقه اللي كانت فيهم هي اللي اكتفيت بها، ما بغيتش نزيد، حيت الا زدتوا الماء في هاد المرحلة هذه صافي كتخسروا المذاق، كتخسروا le goût، ما كيبقاش زوين. ايوا اختي هذا هو الطبق ديالنا، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. غندوزو البنات غادي نتغداو، ومن بعد الغداء غادي نشارك معكم هاد ال gommage اللي رائع البنات. هاد ال gommage راه حطيته في الانستغرام، جاب مشاهدات طالعه تبارك الله، جاب شي 100 وشي 140 الف مشاهده، صراحة واعر وغزال البنات. عندي فيه هنا درت 2 معالق ديال سنيده، غندير خمارة حمراء، وغندير gel douche، وغادي نزيد خل التفاح البنات. قسما بالله جربي، المهم بغيتكم تجربوه وجيو عندي ال commentaire وقولوا لي كيفاش خرجوا لكم يديكم. انا هاد الكمية اللي درت راه درتها للدار كلهم، انتم غتشوفوهم البنات كلها، خواتاتي بناتي، اختي اخرى حتى هي معانا، صاحبه اختي، المهم كنا درناهم. شوفوا يدي هنا كي تيبان لكم مكرفصين بالشقه وبجافيل وهذا. ايوا يا اختي هنا غنقوميهم وديري ليهم بلاستيك، انا ما عنديش بلاستيك، غندير غير ديك البنية ديال الشعر، غنقومي يدي مزيان مزيان وديري بلاستيكه وخليهم واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقة صافي. وغترجعي تغسلي يديك وغتردي عليا الخبار. ورطبي ضروري، كنقول لكم الترطيب يديكم. ومع مع الصيف البنات انا كيعجبني نتهلا في يديا وفي رجليا وفي وجهي، ما كنغفلش عليهم، والحمد لله كلهم تيبقاو يشعلوا. شوفوا البنات هنا راه كلشي كيدير حتى من النور صغيرة. شوفوا البنات كتدير لكم الايد، حتى هي اختي دارت قالت لك ال gommage صافي. هنا من بعد ما نشف ليا غادي ندوز نغسلوها. هانتوما نشوفوا البنات la brillance اللي كتبقى في ايديكم، عرفتوا راه ما نعاودش لكم اليدين كيفاش كيكونوا فنين. هنا جيت الاضاءة مزيان باش يبان لكم مزيان، وغتشوفوا ايدين بنتي حتى هي غسلات ايديها معايا حيت درناها قد قد. شوفوا ايديها حتى هي تبارك الله كيفاش خرجوا كيشعلوا، والرطوبة واعرين. صافي بنات هنا غادي ندوز نشارك معكم الماسك ديال الوجه. غندوزو اختي المقادير. عندي هنا معلقه صغيرة ديال الحليب بودره او نيدو، وعندي هنا معلقه كبيرة ديال النشا، وعندي البنات هاد القهوة التركية هذه غزاله كتجي في les masques، كتجي واعرة. ما عندكش اختي انت القهوة التركية، ديري غير البن العادي البنات، ولكن ما يكون فيه زعما ما يكون لا معطر لا منسم لا حتى شي حاجة، ما فيه ما معطر ما والو، يكون عادي ونوعية جيدة. صافي هنا اختي دزت غسلت وجهي مزيان، نظفت البشرة ديالتي وابليكيت عليه هذاك الماسك، ومن بعد ما نشف غسلته. شوفوا البنات غادي نرطب وجهي ب Cetaphil، هو اللي كندير في الترطيب دابا، واعر رائع كيرطب مزيان. ها نتوما البنات شوفوا la brillance اللي كتكون في البشرة ديالكم، عرفتوا واحد الرطوبة وواحد النعومه، راه ما نعاودش لكم الوجه كيفاش كيخرج، بغيتكم تشوفوه مباشرة. هنا دزت اختي رطبت يدياتي بنيفيا، وضروري اختي من التوريد وردت خديداتي وفمي. شوفوا تبارك الله البنات هنا جيت الاضاءة، عرفتوا راه الوجه كيكون كيشعل. وهنا غادي نسالي la vidéo ديالي، نتمنى يعجبكم هذا la vidéo هذا وتخرجوا منه بشي افاده واستفادة، والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله.